اخوان اللي كيجيهم العلف غالي، سواء عندك الدجاج ولا الغنم ولا البقر، جبت لكم واحد الحل اللي غيهنيكم من غلاء الاسعار ديال العلف. هو هذا ازولا. هذه فيها جميع انواع الفيتامينات والكالسيوم، هذاك الشيء اللي كيحتاجو الدجاج. هذا كتشريه مرة واحدة في حياتك، بقى عندك طول الحياة. خاصك تعرف كيفاش تتعامل معاه، وانا في هذا الفيديو غنوريكم كيفاش غنصايبوا ليه هذه البلاصة هذه. تنساش دير واحد like و commentaire و partager الفيديو باش تعمل الفائدة. تصايب واحد الكادر بحال هكا باش سخر الله، حاجة سهلة وبسيطة. اهم حاجة في هادشي كامل هي تكون شي بلاصة اللي مدرقه على الشمس، ما تكونش قايسه الشمس بزاف. المهم دابا هاي لعيبة سهلة تريكلاج. دابا غنفرشوا التراب، عاد غنزيدوا الماء وعاد غنخويو هادي فوق منا. يعني هادشي اللي كيحتاج، وان شاء الله هادشي غيصدق. كنسرحوه على هذا الشكل هذا. دابا غنديرو نخويو الماء. كنظن دابا صافي بارك عليه من الماء. ها نتوما هادشي كيولى، غنصبروا عليه واحد شوية تيصفى هادشي، فهمتي؟ يبقى غير الماء صافي الفوق. تزاد.